السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. وصفة جديدة. وصفتنا لنهار اليوم هي وصفة جد طبيعية ب3 مكونات فقط وجد اقتصادية. مكوناتها متواجدة في كل بيت وجد فعالة لإزالة الرؤوس السوداء والشعر الزائد من الوجه، كذلك جد مفيدة للكلف والنمش وإزالة الجلد الميت. تعطي نضارة وإشراقة للبشرة، تعمل على ترطيب البشرة وتغذيتها، تؤخر من علامات ظهور الشيخوخة لأنها تحفز على زيادة مادة الكولاجين. كذلك تعمل على تفتيح وتبييض الأماكن الداكنة في الوجه، تعالج الحروق والالتهابات والإحمرار الناتج من التعرض للشمس. هذه الوصفة البنات جد فعالة، هذا الماسك فعال ومجرب، جربوه البنات وحتكونوا راضيين بالنتيجة. إذا البنات بدون إطالة نروح نشوف مع بعضنا الوصفة وطريقة تطبيقها. إذا نبدأ على بركة الله في الوصفة. إذا أول مكون معنا اللي هو النسكافيه. النسكافيه البنات اللي يلعب دور كبير ومهم في تقشير البشرة وإزالة الجلد الميت. هذا اللي يخلي البشرة تاعنا ناعمة، ويساهم كذلك في تغذية البشرة وترطيبها، ويؤخر من ظهور التجاعيد والخطوط الرفيعة والعلامات التقدم في السن، كذلك يقلل من ظهور حب الشباب. إذا حطينا ملعقة من النسكافيه وضفنا لها بنفس الملعقة ضفنا لها 2 ملاعق من الحليب. هنا الحليب البنات يعمل على تهدئة البشرة المهيجة والحساسة ويحميها كذلك من الجفاف، ويعمل على ترطيب البشرة وينظف الوجه من الأوساخ. إذا البنات نخلط المكونات مع بعض حتى يذوب لنا هذا النسكافيه. إذا البنات كما راكم تلاحظوا نخلطوهم جيدا حتى تذوب لنا النسكافيه تاعنا. كما قلت لكم البنات حطينا ملعقة من النسكافيه اللي هي قهوة سريعة الذوبان وضفنا لها 2 ملاعق من الحليب، نفس الملعقة اللي قيسنا بها. إذا نخلط المكونات جيدا حتى يذوب لنا النسكافيه تاعنا. من بعد ثالث مكون معنا اللي هو الجيلاتين، لهنا بنفس الملعقة حطينا ملعقة تاع جيلاتين. والجيلاتين يعتبر ضروري للبشرة لأنه يحارب ظهور علامات الشيخوخة ويحسن من مرونة الجلد، كذلك يعمل على تحفيز وإفراز مادة الكولاجين التي تعطي إشراقة للبشرة. هنا البنات كما راكم تلاحظوا ضفنا ملعقة من الجيلاتين، خلطناها مع المكونات تاعنا الأولى. لهنا كما راكم تلاحظوا الخليط تاعي ما جاش سائل، لهنا لازم نضيف له كمية من الماء. مناش حنتوقفوا في هذه المرحلة لأن حنديروا مرحلة أخرى اللي هي حمام مائي. إذا البنات كما قلت لكم نخلط المكونات جيدا حتى يتجانس لي الجيلاتين مع المكونات الأخرى. من بعد كما قلت لكم نضيفوا له كمية من الحليب. إذا نضيفوا ملعقة من الحليب. لهنا كملاحظة الحليب يكون دافي، حتى في بداية الوصفة حطينا 2 ملاعق من حليب يكون دافي، فقط نسيت هذه الملاحظة. إذا البنات كما لاحظتوا ضفنا ملعقة من الحليب ونخلط الخليط تاعي هكذا بهذا الشكل ونشوفوا القوام تاعو. إذا البنات نستمروا هكذا في التحريك لأنه مادة الجيلاتين راح تشرب لي هذيك السوائل، على هذه لازم نضيف الحليب بالتدريج هكذا ونشوف القوام تاعي إذا كان سائل. إذا البنات هذه المرحلة ضرورية، لازم تخلطوا هكذا باش تعرفوا القوام تاع الماسك تاعنا. لهنا البنات كما راكم تشوفوا ما جانيش سائل بزاف، ضفت له ملعقة أخرى من الحليب. ما تضيفوش حليب بزاف ولا ما تضيفوش بكمية بزاف، ضيفوه بالتدريج هكذا البنات كما راكم تلاحظوا. إذا نزيد نخلط هكذا الخليط نتاعي هكذا بهذا الشكل ونشوف القوام تاعو. لهنا كما راكم تشوفوا تفتح لي الخليط نتاعي أو أصبح سائل. إذا البنات روحوا نشوفوا المرحلة الثانية. وهنا نجيو المرحلة الثانية اللي هي عبارة عن حمام مائي ولا لو بان ماري. لهنا حمام مائي البنات نديروه بزوج طرق. الطريقة الأولى هي أنك تجيبي وعاء وديري فيه ماء ساخن، ماء يغلي، وتحطي فوقه الصحن هكذا بهذه الطريقة مع الخلط المستمر هكذا بهذه الكيفية. أما الطريقة الثانية البنات اللي هي الطريقة نحطوه مباشرة على النار، يعني نحطو حمام مائي تاعنا هكذا
على النار، نحط وعاء او وعاء هاو لتحت وحطينا فوق الصحن وشعلنا عليه النار هكذا، ونبقى نخلط بهذه الكيفيه حتى يجيني القوام تاعي يجيني سائل ويجيني كثيف. اذا البنات هكذا بهذه الطريقه نستمر في الخلط. ولا هنا بدا يتكثف لي الخليط نتاعي هكذا بهذا الشكل، نطفي عليه النار نخليه حتى يبرد لي قليلا هكذا البنات. ومن بعد نبداو نطبقوه على البشره تاعنا. البشره البنات لازم تكون نظيفه ونبداو نطبقوا عليها هذا الماسك. هنا الخليط نتاعي البنات بعد ما برد لي قليلا، يعني خليته دافي، ما تخليوش يبرد بزاف لانه راح يجمد لكم يتكثف لكم. لهنا نجيو نطبقوه على بشره كما قلت لكم البنات، البشره لازم تكون بشره نظيفه. نبدا نطبقوه هكذا كما راكم تلاحظوا في الفيديو، بديت طبقته على يدي. هذا الماسك البنات نقدروا نديروه للوجه، نقدروا نديروه للانف باش نحيو هذوك الرؤوس السوداء، نقدروا نديروه لليدين للرجلين، اي منطقه تحبي ديري عليها هذا الماسك، بشرط ما ديروش على المناطق الحساسه. يعني الماسك هذا ما نديروش المناطق الحساسه. نحطوا الماسك هذا كطبقات، بمعنى نحطوا الطبقه الاولى نخليها حتى تنشف، نزيد لها الطبقه الثانيه. لهنا نقدروا نستعينوا بمجفف الشعر اللي هو السشوار حتى تنشف لي هذه الطبقه. شوفوا بهذا الشكل، شوفوا البنات كيف نشفت هكذا بهذه الطريقه. من بعد نبدا نحيو الماسك تاعنا هكذا بهذا الشكل. الماسك هذا البنات روعه، راهو ما يوجعش، بالعكس ينحي كل اوساخ الجلد الميت، الرؤوس السوداء. انا درته على الوجه ودرته على يديا. اذا البنات هكذا نستمروا هكذا ونحيو بهذه الطريقه هكذا البنات. وبعد ما نحيو الماسك تاعنا نقوم بغسل الوجه، نغسل الوجه جيدا. من بعد نحطوا كريم مرطب للبشره، نحطوا اي كريم مرطب نستخدموه. اذا البنات نحطوا مرطب كريمي، والمناطق اللي فيها مسامات مفتوحه نمروا عليها مكعبات الثلج هكذا باش تتغلق لي هذيك المسامات. واذا عندي ماء ورد نحط ماء ورد على هذيك المسامات، نحط في قطنه ماء ورد ونمرر على هذيك المسامات المفتوحه هكا باش تتغلق لي. شوفوا البنات كملاحظه لهنا بعد ما شاح لي الواحد تاعي، بعد ما شاح الماسك تاعي شوفوا تنحى بكل سهوله. اذا البنات انا لهنا نروح نغسل يديا ونحط كريم مرطب ونشوفوا النتيجة مع بعض. إذا البنات أنا الماسك طبقته على وجهي وطبقته كذلك على يدي كما لاحظتوا في الفيديو، والنتيجة كانت جد مرضية. إذا البنات هذا الماسك ينحي لي بوان نوار اللي هي رؤوس سوداء، ينحي ثاني البقع السوداء، ينحي الشعر الزائد، البشرة الميتة. إذا البنات هذا الماسك جد رائع للبشرة، نتمنى أنكم تجربوه وتكونوا راضيين بالنتيجة. إذا البنات لحقنا نهاية الفيديو، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.